بركة من تصاحب، بركة من تزني، بركة ما تفسد. راه كنهضر معاك انت. شوف شوف، راه حضر في حضر قمقوم، حضر فيا قمقوم. قلت حتى كنهضر معاك. شوف دابا غنفتح ال live مع 7، نلقاك في ال live. شوف ما تقول لي لا ما باغيش نتزوج، ولا مازال ما قررت، ولا مازال ما فكرت. ما نبغيش نسمع هذا الكلام. دخل نلقاك في ال live نتزوجك. يلا دخل قدامي، تدخل دخل بيك. الله يكثر خيرك، الله يجازيك بخير. نمشيو النداءات، بسم الله على بركة الله. نمشيو النداءات، نمشيو النداءات. السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. بنتي بخير؟ كاين لاباس؟ بخير؟ سميرة اختي، الله يجازيك بخير. مزيان، كلشي على خير. اش كتعاود؟ كاميرا، الله يجازيك بخير اختي. اه هي الاولى. انا كنعدل الكاميرا. كتعدليها؟ زعما كنعدل الكاميرا. صيفط هي جبرت بلاتي نشوف enregistrer. السلام عليكم. حيدي. شني ما عرفتش كيفاش انا عملت الكاميرا طلعت لي هي. حيدي الحرام القسيس، حيدي الفلتر. يلا ها انت كيفاش غنعمل بالله؟ حيدي الفلتر. ها انت هيدا. حيدي الفلتر. بلاتي نعمل ديك الدورة، نعمل ديك الدواره ياك، نتكي على ديك الدورة. عملي الدواره اللي عملي اللي بغيتي تعملي. حيدي الفلتر الله يرحم والديك. يلا بلاتي بقى معايا ها. اي. ها انت نتشو دابا بلاتي. والو لا ما طلعتليش، والله ما نعرف. هي صافي، هاي عرفتها صافي. ويلي وقيله بقاي ما عرفتش. السي الفقي وريني كيفاش غنعمل. في غدا انت بعدا، في غدا. انا ما مشى عليا، انا غير هنا. لا فين كراكبه فين؟ انا راكبه في الطوموبيل. مع من غدا؟ ماشي انا اللي كنسوق، ماشي انا اللي كنسوق. صايب. التاكسي. وريني نشوف. ها. وانا راه طلعت عندك كيقول لي التاكسي، كيقول لي لا ما غيطلعكش، قلت له لا غيطلعني اليوم. هذا التاكسي هذا؟ تاكسي، taxista. هذا التاكسي. تاكسي. دوري نشوف التاكسي. عندنا بلاتي نوقف، نزل نزل نوري لك. وقف. نشوف ال compteur ديال التاكسي. وقف اخاي في الطريق، الله يرحم والديك بقى معايا. وريني نشوف ال compteur. بلاتي تاكسي، تاكسي كبيرة زرقاء. ها انت شوف بيطانه زرقاء. المهم plaque ديال التاكسي. ها شوف شنو هادي؟ ما بان لي والو، ما بان لي حاجة. بلاتي ها انت شوف، ها انت شوف plaque ديال التاكسي، ها انت هذاك. ما بان لي حتى بلاكه ديال التاكسي. فين هاد البلاكه؟ ها انت شوف عنده هاد اللعيبة ديال التاكسي هاهي. هذيك ديال شفتيها؟ انا ما بديش ديال التاكسي هذيك. صافي شتات. والله العظيم الى التاكسي. صافي واش شتات. انا غنكذب عليك الفقيه؟ الله يجازيك بخير. لا لا ما نقدرش نكذب عليك، بالحق انا ما عرفتش هاد الفيتير علاش عمل لي هاد الكارثة. جزاك الله بخير. صافي التاكسي. والله الا. كلمي لي مول التاكسي، كلمي لي مول التاكسي. ها هو. السلام عليكم السي الفقيه. بخير، لاباس عليك؟ كي داير السي الفقيه؟ هاني مزيان. الله يجازيك بخير، الله يعاونكم. الله يجازيك السي الفقيه. الله يجازيك بخير، بارك الله فيك، الله يجازيك بخير. دابا انا ما عرفتش اني غنحيد هاد الفلتر، راه بهدل بيا السي الفقيه، ما عرفتش اني دابا غنزول. انت غادا في الطوموبيل، غادا في الطريق، ما خدامش ليا انا، تكوني في الدار ونطلعوا. ما غطلعنيش السي الفقيه. دابا ملي جاتني الفرصة غتنزلني، زوجني الله يهديك الفقيه. شي دابا باش تعرف ما عنديش الزهر، انا نهار اللي طلعتيني في التاكسي. ايوا دير الفلتر، دير في كلك، دير الفلتر. ما عرفتش. بلاتي ها انتينا، بلاتي ها انتي بلاتي. لا ما عرفتش كيفاش انا نعمل نحيد هادشي، ما عرفتش. وريني يا السي الفقيه. انا ما عارف، انا واش انا عارف كيفاش ندير؟ واش داك ديري الفلتر من النهار الاول؟ ما درتوش انا، حيدت الكاميرا، ما عملتش انا الفلتر. حيدت. صافي غير رجعي، غير رجعي، رجعي رجعي، صافي رجعي هضري صافي. اسمك الله؟ انا سميتي سكينة. سكينة، شحال في عمرك؟ انا عندي 29 سنة. حيد كتبغي المسكه، حيد ديك المسكه اللي كتلوكي عليا تمايا. ها هي. مزيان تبارك الله. سكينة 29 سنة، فين ساكنة؟ انا من تطوان. تطوانيه؟ تطاونيه. كتفلى انت. هبطي. يقول لي تفلي انا تفلي انا ولا بركة كتعوجي عليا تمايا. انسي 10 ما هادي مزيان تبارك الله. هاي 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 لا تعوج خاوي. انا راه كنزوج انا عباد الله، انت برك كطلعي تخربقي عليا تما هنايا. مزيان تبارك الله، الله يكبر بك، يجزيك بخير، ولكن لا الله يجزيك بخير. طلع. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي. السلام. سلام اختي، بخير؟ لاباس الحمد لله. حاولي تبعدي شوية وجهك شوية، مزوميه بزاف. بحال هكا مزيان؟ بحال هكاك مزيان. بخير، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الامور مزيان؟ بخير. باغا ديري ديالك اختي؟ اه. سماك الله. ليلى. ها؟ ليلى. ليلى، مشرفين اختي ليلى. ليلى شحال في عمرك؟ 22. ليلى 22 عام. فين ساكنة اختي؟ في طاليان. طاليان. عندك الاوراق ديالك؟ انا زايدة وكابره هنا. زايدة وكابره هنا. مزيان. فين تتزوجتي اختي ولا لا اول مرة؟ اه. مزوجه مطلقه. عندك شي وليدات؟ لا. فرتكتها بكري ولا؟ طلقت في الصيف ديال 2023. مزيان مزيان مزيان. واخا بعدا ما عندك حتى شي بليه بعدا شي خايبة كدير شي شيشة ولا كتكبير ولا كتشرب ولا كدير شي مصيبة كحلة؟ ها؟ لا؟ لا. كتصلي شوية ولا والو؟ مرة مرة، الله يهدينا. امين. هذه احسن حاجة قلتيها، الله يهدينا يا رب العالمين. قولي لي هذا السيد بغيتي تتزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ من 30 حتى 40. من 30 حتى 40 عام. من 30 حتى 40 عام. والمواصفات ديال هذا الراجل؟ عندك شي شروط؟ عندك شي مواصفات؟ عندك شي هذا؟ يكون معقول، يكون معقول وراجل. يكون معقول ويكون راجل. ما عندكش مشكل يكون من المغرب؟ لا لا لا، خاصو يكون في اوروبا. ايوا حنا داوين عليه. حنا داوين عليه. يلاه قلت يكون معقول وصافي، خليتها مسدودة. في اوروبا. ها كون هو حنا هذا الراجل هذا كاين غير في اوروبا، راه كاين في العالم. يعني خصك تحددي ليا دابا. كون ما سولتكش شكون خصو ضروري يكون في اوروبا. ولا ما كانش عنده الاوراق ماشي مشكل، انا نصوبهم ليه. ولا كان مطلق حتى هو عنده الولاد؟ ماشي مشكل، حتى انا مطلقه. ماشي مشكل. واخا نشوفوا. قلتي العمر من 30 ل 40 عام. واخا معنا ليلى 22 سنة، 22 سنة، مزوجه مطلقه، زايدة وكابره في الطاليان، ما عندها حتى شي بليه، كتصلي الحمد لله مرة مرة كسائر الشباب، وبغات شي ولد الناس من 30 عام ل 40 عام. الا كان شي ولد الناس مهتم بليلى يكتب لي انا، يكون في اوروبا، واخا ما يكونش عنده الاوراق قالت لكم ماشي مشكل، غير ولكن يكون في اوروبا. واخا نشوفوا هاد الشباب اللي كاين هنايا باغيين ليلى للزواج. نشوفوا هاد ايهاب تي انس. طلع اخويا. السلام عليكم. بخير خويا. هيا نفتح الكاميرا اخويا. والله بخير، انتم لاباس؟ بارك الله فيك خويا. كي راكم دايرين؟ لاباس؟ الكاميرا ديالك؟ سلام. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. جلس اخويا، جلس، ريح، ارتاح، اجلس. الانترنت ça va pas شوية. بخير، لاباس عليك؟ والله الحمد لله، انتم لاباس؟ الله يبارك فيك، بارك الله فيك. اشنو سميتك؟ بارك الله فيك. ايهاب. ايهاب، شحال في عمرك؟ 25. 25 عام. فين ساكن؟ في فرنسا. فرنسا. بلاتي، راه العروسة مشات وقيله، بلاتي. هربت. ليلى، الو. هربت العروس. الو، هق. هربت العروس. هق، لا اله الا الله. مش مشكل. دير انت النداء ديالك وكمسحنا الكاميرا ديالك، الله يجازيك بخير، الكاميرا. ما عندكش اخويا الكاميرا، الله يجزيك. السلام عليكم. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. انا قلت لكم، قلت لهم ماشي مصيبة كحلة، راه شي سبيطار الحماق خلى الباب ديالو محلول. يا ربي السلامة، يا ربي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كاميرا اخويا. واخا خويا. السي رفقي، السلام عليكم. عليك. لاباس، مزيان؟ الله يكبر بك. يحفظك، الحمد لله. كيف اخويا؟ كيفاش؟ دير النداء ديالك. اه. مرحبا، اسمك الله؟ ايوب. ايوب، شحال في عمرك سي ايوب؟ 28 سنة. 28 سنه. فايت مزوج؟ لا، jamais. فين ساكن اخويا؟ في اسبانيا. في اسبانيا. عندك الوريقات؟ كاينين، اه، موجود. مزيان السيدي. ويا سي ايوب، كاين شي بليه كدير؟ شي بليه، شي كارو، شي شراب؟ لا لا لا، ما كندير حتى بليه سي رفقي، لا والو. الحمد لله. كي الرياضة داير مع والعبادة، الرياضة والعبادة وديال السي رفقي. مزيان السيدي. كي داير مع الصلاة شويه؟ الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله. هاد السيدة اللي بغيت تزوج بها، شحال بغيتي يكون في عمرها؟ ما بين 20 حتى ل 28. ما بين 20 حتى ل 28 عام، 20 حتى ل 28 عام. وعندك شي مواصفات؟ عندك شي شروط؟ ما عنديش رفقي، المهم تكون غير بنت الناس وصافي. من 20 حتى ل 28. واش كدير؟ خدام انت بعدا؟ خدام، واه سي رفقي، واه. مزيان، الله يسر لك الامور. اللهم امين السي رفقي، الله. معنا السي ايوب، 28 سنه، ساكن في اسبانيا، المهم خدام، عنده وريقاتو، بغى شي بنت الناس من 20 سنة ل 28 سنه. الا كانت شي بنت الناس مهتمه، ما عندكش مشكل حتى الا كانت في المغرب؟ لا لا، ماشي مشكل، بحال بحال. ماشي مشكل. ماشي مشكل، واه. ان شاء الله. الا كانت شي بنت الناس مهتمة بالاخ ايوب، تكون عندها من 20 ل 28، تكتب لي انا نطلعها. الا كانت شي اخت مهتمة بايوب، شي اخت من 20 ل 28 سنه، تكتب لي انا نطلعها. مرحبا. شوفوا هاد التعليقات هادو. زنو الغرب ديني، زنو الغرب. الا كان شي اخت مهتمة بالاخ ايوب هنا، تكتب لي انا. السلام عليكم. السلام عليكم. عندهمش ال réseau. عندهمش ال réseau السي رفقي. عندهمش ال réseau يا خويا هاد النهار، ماشي البارح واليوم، ما فهمتش انا ال réseau. الا كان شي اخت هنا مهتمة من 20 ل 28، شوفوا هاد الاخت هادي نوح، طلعي اختي. انت ما عمرك ما تخطبتي، ما عمرك ما جربتي، ما عمرك ما؟ ما جربت السي رفقي، ما نكذبش عليك، اول مرة. سبحان الله. والله العظيم السي رفقي. لا اله الا الله. ما كتبش السي رفقي، ما باقي ما كتبش عاد. ما عمرك تجربه ما درتيها؟ هضرت ولكن ما خطبتش عاد، فهمتني كيفاش؟ الخطوبة ما باقي. عمرك خطبتي؟ لا. عندك. وحاليا فاش خدام؟ انا حلاق السي الفقيه. حلاق، مزيان. اه. السلام عليكم. عليكم السلام. دقيقة. كاميرا. الكاميرا عندي مبلوكي هادشي. نطلع لك بالكاميرا ولا لا؟ لا. هادشي مبلوكي، واحد دقيقة. دابا السلام. السلام. اذا اختي بخير؟ الحمد لله. هضر مع انت، كتشوف فيا تقرنص فيا، انا غنتزوج ولا؟ السلام عليكم اختي، لاباس؟ مزيان؟ السلام خويا ايام، كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. فين عايشه؟ انا في العيون. اه، في العيون. وشحال عندك من عام؟ عندي 21 عام. تبارك الله. الله يحفظك، شكرا. العيون يا العيون، واخا. Bueno، تقدري تعيشي في اسبانيا؟ اه عادي، ماشي مشكل. اه OK. وشنو كديري في حياتك؟ Bueno، نقدر نسول فاش كتقراي ولا؟ خليتها الخاص. اه vale، OK. زعما واش زعما القراية ديالك غادي تطول بزاف ولا ما غاديش تطول؟ لا، ما عنديش مشكل. دابا الا كنت انا تفاهمت انا وياك، يعني نقدر نحبس القرايه، ما عنديش مشكل، فهمتي؟ قلتي لي قال لك فاش كتقراي، قلتي تلخص. انا كتقراي شي حاجة خايبة ما كتقالش ولا؟ لا، فهمتي، انا دابا قدام الناس، فهمتيني، كيعرفوني اه الناس من حقك. كيتفرجوا. هادشي. على ما شنو فيها؟ شي امور نقدر ما نقدرش نقولهم قدام الناس، فهمتي؟ داكشي كيبقى بيني وبينه. القراية فيها ما تقدرش تقوليها، كتقراي شي حاجة ماشي هذيك ولا شنو؟ لا. انا ما فهمتش. كنقرا شنو مستوى دراسي؟ كتقراي عادي ما فيهاش الخاص، انت من الاول بديتي في الخاص. المعهد، قرا في المعهد. المعهد، اش تديري في هذا المعهد؟ فرمليه، يلا اول عام. ايوا عادي، قوليها من الاول. طال الخاص، انا ما عندناش انا الخاص. قولي من هنا داكشي اللي عندك، هو يقول لك اللي عنده. صافي، انا قلت. قولي لي شنو الشروط ديالك باش نسمع يسمعهم ويعرفوا قابلوا ولا ما قابلوا. قولي الشروط ديالك، انا كنسمع، ما حنا راه حنا. انا غير يكون قاد بيا، فهمتي؟ oui، انا كنبغي راجل اللي يزيد بيا لقدام، يعني نتبع طريق الله، فهمتي؟ اه فهمت. ما كيحسب ما كيكمي ما، فهمتي؟ واش بغيتي غادي تطلعي هنا تكملي القراية ولا غادي تحبسي وصافي وتزوجي تريحي؟ لا، نقدر نكمل، نقدر نحبس، فهمتيني؟ انا اه فهمت. ما عنديش انا مشكل. فهمت. ان شاء الله، علاش لا، كون خير ان شاء الله. بخير. قول لها انت الشروط ديالك باش هي تسمع واش قابله ما قابلاش. انا قلت لك شنو الشروط ديالك؟ Bueno، انا بغيت شي وحده تجي ما غاديش تقدري تكملي القرايه، فهمتي؟ صعيبة شوية انا، فهمتي كيفاش؟ تكملي القراية زعما، sinon غادي نتسناك حتى تكملي القراية في المغرب وتطلعي، هذيك شي حاجة اخرى، المهم. لا، ماشي مشكل، انا ما عنديش حتى شي مشكل، غير نكون انا وداك الشخص يعني متفاهمه معاه يعني. اه فهمتي، كون خير ان شاء الله يا رب العالمين. ان شاء الله. صافي، هادو هما الشروط ديالك؟ واش السيدة عجباتك ولا ما عجباتكش؟ آه الحمد لله، مقبولة ديال فقي، عجبتني. الله يحفظك، شكرا، انت راك مقبول. انا مازال ما سولتهاش، هي قالت لك انت راك مقبول، زعما ما قبلاتني لا ما. شنو؟ ما سمعتكش. واش بغيتي تسمعي فيه؟ اش مازال بغيتي تسمعي فيه؟ انت صافي قطعتي الواد وتشفو رجليك، اش بغيتي تسمعي فيه؟ انا يلاه كنسول فيه، هو قلت لي واش عجباتك، يلاه غنسولك حتى انت دقزتي سربتي. دابا انا كنقرا التعاليق وكن فهمتي توترت. لا، التعاليق ما تقراهمش، الله يرحم والديك، قرايني انا اش كنقول لك وقراي سيدك كيقول لك. ما التعليقات الا قريتيهم غادي تمشي من هنا غتمشي الانعاش. ما تقريش التعليقات، التعليقات عمرنا كنقراوهم. كاين. الله يجازيك بخير، ما عمركم تقراو التعليقات، لان التعليقات كاين كل النفسية ديالو. دابا مثلا حنا اللي كنديروا اللايفات، كاين اللي كيسبك، كاين اللي كيعيرك، كاين اللي كيشكرك، كاين اللي كيكرهك، كاين اللي كيبغيك. فحنا بحال درنا واحد ال vaccin مع هاد الناس، ما ولا كيجينا داكشي عادي. ولكن كاين اللي كيطلع معاك كيتاثر، كيبقى منين كيطلع انت كتهضر معاه هو كيدير. هو كيشوف سيف التعاليق، شوف غير. انا نسيت التعليقات، انت طالع عندي انا وطالع السيد، واش عجبك ولا ما عجبكش؟ لا، باينة فيه السيد مقبول، فهمتيني؟ ماشي انا كيعجبني الشخص اللي كيكون كيكمي ودخل سوق راسو وهذا باغي غير الكتاب، فهمتي؟ ربي يحفظك يا اخت. ايوا شوف، درتي لها abonner؟ لا، باقي ودي السيف عندي لا. دير لها abonner، ديري لي تاتي abonner. درت لي abonner. درتي لي abonner؟ درت لها سيف. قول لي اخويا، واش هاد الهضرة دابا ان شاء الله غادي تهضر معاها في المعقول كما دائما كنقولوا للناس، الا كان قلة الحياة ولا قلة العرض راه كاين ال bloc وكاين تجي تقولها ليا. لا لا، حشومه سيفقي، حنا بغينا المعقول. باش تعرف. باش تعرف راه عندي كلشي كيتصاور، كيجوني كلشي في الخاص. لا لا. يعني كاع هاد الناس كيطلعوا معايا راه كيصوروا لي وكيصيفطوا لي. داكشي ماشي، داكشي ماشي ديال وجه الناس سيفقي، حنايا بغينا. لا، ماشي كنقصدك انت، انا كنقصد العموم، فهمتي؟ عموم الناس اللي كيطلعوا معنا خصهم يعرفوا هاد القضية، حيت بنات الناس ماشي لعبه. كاينه كاينه سيفقي. هاد السيدة راه طالعه بغات الزواج، ما طالباش شي حاجة ديال الحرام، وانت طلبتي الزواج، اذا بقاو في هذاك النطاق. فهمتي؟ بقاو في هذاك النطاق، الا حزنا عليه غادي تكون هضره اخرى. دابا انت باغيها في المعقول، انا كنعاود نقول لك. اه، باغيها في المعقول، الا زعما غادي تقبلي ديري راك سميتو الحجاب، ياك؟ انا اصلا داكشي اللي بغيت ندير. اه صافي، باغيها السيفقي، علاش لا؟ ما بغيناش شي بنت الاصل وصافي، ما بغيناش شي حاجة زعما اللي غادي نديروا واحد التصويت، راه كنديروا ديما التصويت ديال الجمهور. غنشوفوا هاد التصويت ديالكم كي غيطلع، غنشوفوا هاد الحريره عندكم كي غتطلع مع هاد الجمهور. يلا قولوا لي واش الناس هادو عجبوكم ولا ما عجبوكم؟ يلا صوتوا في الابتسامه، اللي عجبو هاد ال couple يصوت في الابتسامه، اللي ما عجبوش يبكي. انا نشوف شكون يضحك. يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، الله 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 الله، شحال من واحد ضحك. كلشي الحمد لله مقبول يا سيفقي. لا لا لا، مقبول، تبارك الله عليكم، لا ما شاء الله عليكم. انا كنت مخلوع، قلت واقيلا راه غادي، لكن تبارك الله عليكم ما شاء الله، نقزتوها نقزتوها. لا، ملي كتنقزوها في التصويت صافي راكم غادي ان شاء الله بخير وعلى خير. الحمد لله، داكشي اللي بغينا. الله يسر لكم الامور والله يوفقكم. امين يا رب، شكرا لك الفقيه الله. قول لي، هذه العلاقة هذه شحال غتبقاو تعارفوا؟ واحد العام ولا عامين ولا شحال؟ لا، ما كاملاش السي واحد بوينو واحد شويه، الا تفاهمنا على داك الشيء اللي بغات صافي نديرو داك الشيء ديال الحلال. ان شاء الله يكون. دابا انا قلت لك عام حيت هذا العام ما كايناش، انت شحال باغي تعارف؟ نهضر معاها ونشوف كيفاش على حسب قرايتها هي الاول، تشوف كيفاش واش تسالي ولا ما بغاتش تسالي وكذا وهذه صافي. انا ما عنديش مشكل، انا واجد. ياك؟ انا واجد السي. والديك انت فين كاينين في المغرب؟ كاينين في المغرب، كاينين في الناظور. الناظور، انت ريفي؟ ريفي السي. الريافه الله يعمرها دار معقولين. معقول السي، معقول، ما كاينش. هادشي اللي كاين، الله يسر لك. الله يحشمنا ان شاء الله. امين يا رب، شكرا لك. وانا حنا على التواصل، باش ما كان تعلمونا ان شاء الله باش حنا نفرحوا معكم. ان شاء الله السي، ان شاء الله. الله يسر لكم الامور. آمين يا رب. الله يعاونك ويعاونك. السلام. على سير تبع تبع. يلا، اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest، اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest. جات هذه، استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. Excuse me. ما نلعبش، ما نلعبش. شو؟ خرجت لي، ما نلعبش انا هادشي هذا. Machst du Kass? ما نهضرش، ما نهضرش هادشي كتهضري انت. Siehst du nicht? ما نعرفش هادشي اللي كتقولي انت. أنا آسفة، آسفة. Er sagt, dass er das nicht spielt. ها؟ أنا آسفة، آسفة. اش كتقولي؟ آسفة، آسفة. اسفه، تهضري بالعربيه؟ إيه، عربية. هكاك، الله يسر لك الامور، الله يسر لك. طلعوا شي نداء اخر، بسم الله بسم الله بسم الله، نشوفوا شي نداء اخر. يلا، اللي بغى يدير نداء يصيفط لي ال guest. اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest. بسم الله، نشوفوا هذا ال guest هذا. يا ربي يا ربي يا ربي. السلام عليكم، السلام عليكم. السلام. سميرة اختي. Comme voilà. كاميرا اختي. مقاده دابا. ما عندكش connexion اختي، ما كتبانيش مزيان. كتقطعي كتقطعي اختي. قاد دير connexion ديالك، الله يرحم لك الوالدين، قاد دير connexion ديالك. طلع. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كاميرا. ناري انا طلع لي الزهر حتى لهاد الدرجة. مرحبا. مرحبا اختي، مرحبا. سي الفقيه، اخبارك؟ Ça va؟ Ça va، لاباس عليك؟ Ça va، لاباس عليك؟ ان شاء الله، الله يصلح الله يصلح. امورك مزيان؟ وين وين فايقه من النعاس. خير ان شاء الله خير. حيدي حيدي هذاك الفلتر الله يرضي عليك. واخا بوحدو تسنى. زرقاء زرقاء. لا. وليدي كترعد. لا لا، بشوية عليك بشوية عليك. Ça va، لاباس عليك؟ محمد حاجة تسنى نغطي. بخير. هاني مزيان. الله يكبر بك اختي، بارك الله فيك. بارك الله. مزيان، كلشي بخير. الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. ولولو حالتي كي. باغا ديري النداء ديالك اختي ولا؟ واخا، مرحبا. اسمك الله. احلام. احلام احلام احلام، شحال في عمرك؟ كملت 26. 26. عمرك تزوجتي؟ مزوجة ومطلقة، عندي جوج وليدات. يدي كترعد بوحدها والله. علاش اختي علاش؟ ما عرفتش. لا اله الله، بشوية عليك اختي. ها. 20 عام، في ساكنة احلام؟ في المغرب، في قنيطرة. بالحق ما عايشاش في المغرب. فين عايشه؟ في البحرين. اين بحر فيهم، الاول ولا الثاني؟ ولا البحرين، ما عرفتش شحال فيها. اش كديري تما؟ Oui، تلفات ليا الهضرة. انا كندير chef cuisine. مزيان. اش كطيبي تما، المغربي ولا؟ لا، مغربي، ضروري مغربي. مزيان. مع من عايشه تما؟ عايشة بوحدي. بان لا مع وليدك؟ والله في داري بوحدي، لا، وليداتي في المغرب. OK. ودابا هاد السيد اللي بغيتي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ من 30 حتى ل 38. من 30 حتى 38، حتى 38. عندك شي مواصفات اختي؟ عندك شي شروط؟ عندك شي داك؟ عندك شي؟ صراحة يكون ولد الناس وكيخاف على والديه باش يخاف على بنت الناس اللي تكون معاه. الله يسر لك الامور. وما عندك بعدا ما مبليه بدا شي حاجه، بدا تكون شي مبليه، شي كارو ولا شي شيشة ولا؟ وين الفقيه، انا دابا كنترعد، اش ندير؟ لا لا، واخا. معنا احلام، 26 سنه، قنيطريه، ساكنة في البحرين دابا حاليا. بغات شي ولد الناس من 30 عام حتى 38 عام، من 30 عام حتى 38 عام. شوفوا هذا السيد هذا، بان ليا راجل معقول، بان ليا راجل معقول، بان ليا راجل معقول، ولكن ما عندوش، عنده zéro abonné. والله لا طلعتي ما عرفتك. ما تديرش عليا، انا راه يلا فايقه من النعاس. نعم. يلا فايقه من النعاس، شحال شي كي دايرة. ماشي مشكل، ماشي مشكل. تشوفوا شي اخ هنايا باغي يطلع. مرحبا مرحبا خويا اللي مهتم بالاخت احلام 26 سنه، بغات شي ولد الناس من 30 ل 38 عام. اللي مهتم باحلام يكتب لي، انا نطلعو. يلا نشوفوا التعليقات. نشوفوا التعليقات السي، نشوفوا التعليقات. طلع اخويا. كي دايرة الدنيا تما في البحرين؟ كاين شي صاد؟ وهي صراحة الحين شوية، ولكن ديما الحرارة. دايما الحراره. الله يوفقكم يا ربي. آمين يا رب، الله حاليا يسلمك. خدامه في شي مطعم ولا شنو؟ آه، resto hôtel. مزيان، الله يسر لكم الامور. آمين يا رب. السلام عليكم. ديك الصداع اخويا. اللي مهتم بالاخت احلام يكتب لي، انا نطلعو. يكون في عمره من 30 عام 38 عام. شوفوا هاد السيد هذا قال لي انا زيد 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 زيد. طلع اخويا. شوفوا هاد السيد هذا، زيد زيد زيد. مرحبا خويا. السلام عليكم السي الفقيه. بخير. Subscribe to my channel.